La Gaspésie et les îles de la Madeleine, Jujhom constitue une région parmi les 17 régions de Québec. La province qui a 17 régions, Montréal, Laval, l'Outaouais, l'Estrie, Laurentide. Mais la région c'est une destination touristique pour la majorité des Québécois ou même les gens qui viennent ailleurs. Une bonne destination touristique, il y a beaucoup d'activités à faire, il y a beaucoup de parcs, il y a beaucoup de plages grâce au golfe Saint-Laurent. Le parcours est à peu près 10 à 12 heures de route, mais ça s'est très bien passé. Donc, Inch'Allah, je vais partager avec vous le séjour de la Gaspésie. Donc parc national du Canada هذا اللي احنا فيه فوريان ما تابعش لا سيباك اللي هي la société des établissements du plein air du Québec. Les chaises rouges qui ont la couleur qui a rapport مع la couleur rouge du drapeau canadien. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الأحوال؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إذا بارك فوريون هذا لو بارك هذا ناسيونال دو كندا غادي نحاول إن شاء الله ما أمكن نبارطاجي معكم كيلكوز اكتيفيتي اللي درنا والبلايص اللي شفنا. سي سور بين يا بوكو دو شوز ا فير بوكو دو شوز ا فوار مي سكو نو اون ا فير غادي نبارطاجيه معكم. مي سورتو اللي ما شافش ليبيزود الأولى ديال هاد لو سيجور هنايا في لا غاسبيزي يشوفها وسورتو تسناو ميم ليبيزود 3 اي ليبيزود 4 ان شاء الله بحول الله. اذا اول حاجه باش غادي نبدا لكم هما لي بلاج. حنا لا بلاج اللي عجبتنا بزاف وجينا لها بزاف هي هاد كاب اوزو، بلاج كبيره وفيها ان بتي مارشي بور ليبيسري، كاين دي بتي شالي، كاين دي زابري في الواحد يجلس. هانتوما غتشوفوهم دابا مغطيين يعني حتى الواحد اللي ما كانش باغي يعوم يجلس غير هنايا وعنده لا فيو سبلونديت لا بلاج. لي بلاج راه كلهم متقاربين غير كل واحد كيختار فين يمشي. وكم انفورماسيون اخرى سي كو هاد لو بارك فوريون فيه دو سيكتور، سيكتور نور اي سيكتور سود، لان تيلمون تبارك الله كبير. ولي بلاج كيما قلت لكم متقاربين، يعني الواحد كيختار مثلا كل نهار يمشي للبلاج في شكل. هذه لا دوزيام بلاج بينوي، هذه جات حدا نيت البيرو دانفورماسيون، البيرو داكوي ديال بارك فوريون، حتى هي كانت عامره. بون هذه جينا غير ليها واحد الوقيت ونا جوست مونجي ونا فيو لا بلاج مي ما جلسناش فيها. هذه لا تروزيام بلاج بوتي غاسبي، هذه اون بوتيت بلاج ترانكيل. هذه جينا لها اون دومي جورني، elle était profonde mais كيما قلت لكم il y avait pas beaucoup de monde و c'était tranquille. Ensuite, كاين هاد لو بيل اندروا كاب بونامي. لا فيو elle est splendide، فيه دي grandes falaises، je ne sais pas combien de hauteur فيهم. كاين ميم اون grande et large plage كاينه لتحت، دونك لا بلاج كاب بونامي. كاين ميم دي بتي زيلو فيهم بوكو دوازو كما كتشوفوا هنايا. ما عرفتش شنو هي هذيك ليسبيس مي لا بلاج يفو فريمون ديساندر لان جات لتحت بزاف. هذه خلاص ما حتى هي ما عمناش فيها مي كما قلت لكم لي بلاج تو لو لون ديال هاد لو بارك يا بوكو دو بلاج اي فوز افي لومبارا دو شوا، يعني كل نهار الواحد يدير بروغرام البلاصه. Ensuite, درنا واحد لو كور سونتيي pédestre ديال à peu près 1 heure aller-retour pour aller voir la chute. و très important في هاد لي زوندروا هادو ديال الغابات. بون كونساي ديال راجلي toujours avoir un sifflet، donc صفارة او كازو يكون الواحد اون دونجي ولا و en même temps واحد لو سبراي لاكريموجين او كازو خرج شي انيمال ولا شي حاجه، on sait jamais.
من بعد كاين هذا لو كاب دي روزي اللي كنلقاو فيه هذا لو بلو او فار في كندا سي فريمون il est vraiment haut il y a même possibilité de visite guidée mais pour l'instant مع la pandémie ما كانوش donc on a juste admiré le paysage وخدينا تصورات هنايا ensuite كاينه possibilité de faire des sentiers pédestres aussi des sentiers qui durent 2 à 3 heures aller-retour كاين le sentier Mont Saint-Alban ou l'autre sentier ديال le bout du monde هاد لا بلفيدير هي الاولى ديال le sentier Mont Saint-Alban vraiment بلفيدير la vue كنشوفوا كاع لي كاب هذا كاب دي روزي اللي فيه هذاك le phare le plus haut كنشوفوا ميم لو روشي بيرسي اللي كاين في المدينه ديال بيرسي بون لو بارك كامل فوريون كنشوفوه لي بلاج كاملين ودايرين هاد لي زيكريتو اون ميتال بحال تقولوا ان بو ديستوار دونك يافي بوكو دو موند المهم ان بو ديكزارسيس شويه ديال الكارديو انا في الحقيقه ما درتش هاد لو سونتي مي ما بتيت فامي هما اللي داروه وخداو لي دي فوتو غير باش نبارطاجيهم معاكم. Ensuite كاين هاد البلفيدير اللي كنوصلوا له après avoir fait le sentier ديال le bout du monde كيما مكتوب في هاد ليكريتو دونك كيما كتشوفوا سي فريمون لو بو دو موند ليست ديال كيبيك وكنشوفوا هنايا لو غولف سان لوران وكاين هاد لو زودياك اللي كيدير كروازيير او بالين. ensuite وصلت لهاد البلاصه غراند غراف هادي حتى هي معروفه هنا في هاد لو بارك فوريون معروفه بهاد لو كي ديالها اللي كاين فيه بوكو داكتيفيتي بحال لا بيش ديال الماكرو اللي هو من لا فامي ديال السردين اللي كنقولوا له الشرن كاين اوسي كروازيير او بالين كاين ميم د لا بلونجي كاين ميم الكاياك دونك كاين بوكو داكتيفيتي فيه حنا لي دوز اكتيفيتي اللي درنا هي لا بيش ديال الماكرو اي لا كروازيير او بالين. الماكرو هنايا تالمون كتير كل واحد يبقى غير يصيد ولكن الريغلومون كل صياد عنده الحق في 10 ديال لي ماكرو في النهار والماكرو خصو يكون فيه تقريبا 27 سنتيمتر الا كان قل خصهم يردوه للماء. السوبي ديالنا ان شاء الله صافيت لو ماكرو بلي ليغوم كيما شفتوا دونك غادي نجربوا هذا وغادي نجربوا عاود نديروه في الباربيكيو. Et nous sommes dans la deuxième activité, où il y a croisière au baleine, donc ça va être une belle activité, surtout que آخر مرة كنا درناها في تادوساك ça fait des années, donc قلنا علاش لا ça va être une occasion. L'activité تقريبا dure 2 heures et demie aller et retour, donc هاد le grand zodiac مشينا 17h من 17h حتى ل 19h30 vraiment c'était une belle période اللي اختارينا لان جات مع لو كوشي دو سولي كما غادي تشوفوا و on a vu pas mal de dauphins, des baleines, des phoques.
الوغ هنا كنشوفوا واحد لو تيب دو بالين كما قالت لنا هذيك لاغيت سميتها لوركال ولا بالين ابوس. دونك كطلع لا سيرفاس بور ريسبيري. هذاك لو جي اللي كتشوفوا سي فا دير كيل ريسبير. نورمالمون كدير قالك 5 à 6 ريسبيراسيون على سيرفاس، عاد من بعد كدير اون اوت بلونجي او فون وهي وقنتها ابري 15 مينوت 20 مينوت 30 مينوت كتعاود طلع لا سيرفاس. دونك سيتي فريمون بو هذاك لو بيزاج وهذاك لو جي بون بيزاج يعني داك المنظر ديال انها كتغسبيري على سيرفاس. سبحان الله. إذا شفنا بوبخي 2-3 بالين، 2 جروب دو دولفين، بوكو دو فوك. لي فوك خلاص كتارين يعني حتى في لو بورد لا بلاج كيكونوا خارجين راسهم الى اخره. كما شفتوا لي سبيكتاكل عايشين هما تيديروا هاد لي سبيكتاكل ناتوريل كما قالت لنا هذيك لا غيد. راهم سورتو لي دوفان كيكونوا فرحانين بالناس، ils sont très proches les humains وفي لور ميليو ناتوريل يعني ما محبوسين، ما كاينينش في عاد اون بيسين باش يديروا ان سبيكتاكل. دونك هانتوما كيما شفتوا فريمون المناظر رائعه وداكشي طبيعي. دونك وصلت لافان ديال لا فيديو، غادي نقول لكم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وسورتو انتظروني في ليبيزود 3 باش نهضر لكم على المدينه ديال غاسبي اللي كاينه توجور في لا ريجيون ديال لا غاسبيزي.